كمان هتلاقوا فيها مدارس اسلاميه عاملين زي جو الاقصر في مصر. هتلاقوا مثلا الهندي جايب لبسه الهندي، الباكستاني جايب لبسه الباكستاني. الحاره في بريطانيا بالزمن القديم مثلا كانت عامله ازاي، يعني يحببوا الاطفال في المسجد ويحببوا الاجيال الجديده في المسجد. اسعار المدينه هنا مش غاليه. من ضمن المعالم المشهوره هنا في المدينه بتاعت ليستر او بنات كمان منقبات، كل ما يروح اي مكان يلاقي اثار من بلده مسروقه. واجمل حاجه ان هو مكتوب على المتحف من بره ان هو ببلاش. سوبر ماركت من اكبر السوبر ماركتس اللي موجوده هنا اسمه عمره. هي مدينه من اقدم المدن هنا في انجلترا كلها، بقاله 150 سنه. المدينه نظيفه كتير وما فيهاش مشاكل كتير. في حوالينا ستات عمالين يتخانقوا ماسكين في بعض، واوريكم ازاي اساسا تنبسطوا باقل فلوس. اكتر المحلات اللي الناس اللي عايشين في بريطانيا بيحبوها. عشان اهلا بيكم في مدينه ليستر، في مدينه من اكتر المدن اللي انا كنت متشوق ان انا اجي واعمل لكم فيديو مخصوص منها. جيت معاكم النهارده علشان اوثق ليكم رحله جميله في المدينه ديت، وهي مدينه من اكبر المدن هنا في انجلترا او في بريطانيا عموما، وفيها جاليه مسلمه وجاليه عربيه من اكبر الجاليات المسلمه في بريطانيا كلها. وده فيديو جديد في السلسله اللي بداتها معاكم، وهي رحله في المدن الكبيره هنا في بريطانيا زي ما عملت معاكم في الفلوج بتاع مدينه برمنجهام اللي عجبكم وقلتوا عايزين نفس الفلوج دوت. فيلا بينا نبدا الرحله بتاعتنا في المدينه الجميله ديت ونستكشفها معاكم سوا، ويلا بينا ندخل في التفاصيل ونشوف ايه راينا يعني في المدينه ديت، ونشوف ايه كل حاجه تخصها. نقول بسم الله. دلوقتي يا جماعه احنا ماشيين هنا في السنتر بتاع ليستر. الصراحه جميل وكله مباني جميله وكده، ودي حبه لقطات يعني ايه انا قلت اصورها لكم. انا واحد من النوع اللي بحب الشكل المباني القديمه والحاجات القديمه وكده. هي اساسا مدينه ليستر ليها تاريخ كبير جدا، ان هي مدينه من اقدم المدن هنا في انجلترا كلها. بصوا يا جماعه هنا برضو ايه في بريطانيا من ارخص الماركات هنا برايمر. بس بيني وبينكم انا واحد جاي من تركيا، وهي يعتبر رخيصه مقارنه للناس اللي عايشين هنا في بريطانيا، بس يعني لو هتقارنها مع دول تانية زي تركيا فالصراحه الكواليتي ولا بحب الكواليتي، وبرضو السعر بالنسبه لي مش واو. طيب يا جماعه وانت بتتمشى هنا في السنتر شايفين الكافيه اللي ورا ده، في حد قال لي عليه معلومه جميله ان المبنى دوت اللي فيه الكافيه اللي هو بتاع تيم هورتنز بقاله حوالي 150 سنه كل اللي بيجي عليه كافيهات. هو السنتر الصراحه اغلبه مباني قديمه وحاجات شكلها يعني معماري قديم. لو انت بتحب التاريخ وكده يعني هتستمتع الصراحه وانت ماشي هنا في السنتر. طيب يا جماعه احنا هنا في جولتنا في المدينه بتاعت ليستر هنا، فطبعا لازم نوريكم شويه من الاسعار. فيلا بينا اخدكم جوله في محل هنا اسمه تي كي ماكس. المحل دوت اكتر المحلات اللي الناس اللي عايشين في بريطانيا بيحبوه عشان اسعاره يعني بتقدر اوقات تلاقي فيه حاجات جوده كويسه وبسعر كويس. يا جماعه انا عايز اجيب ايه جزمه زي الجزم دي، تمام؟ دي شكلها حلو شويه. مثلا دي ثمنها كام؟ 24. مريحه حلوه. طب يا جماعه من ضمن الجوله اللي بنعملها في كل مدينه بنروحها زي مثلا ما عملنا في برمنجهام ولندن وكل الاماكن، ونصيحه برضو بقولها لكم في كل فلوج، لازم ان انتوا تزوروا المكتبه بتاعه المدينه. هو صراحه مكان جميل وفري لكل الناس مش للطلبه بس. هو دايما بيكون المكتبه في السنتر، فانت مش هتتعب كتير عشان توصل المكتبه وكده. يعني هنا في السنتر بتاع ليستر كل حاجه يعتبر ايه ووكابل، يعني انت بتقدر تمشي لها يعني بسهوله. وزي ما انت شايف واحنا بنتمشى اهوت للمكتبه ما شاء الله المناظر حوالينا يعني ايه جميله ومباني جميله وكده. خلونا نتمشى نشوف حتى المكتبه مفتوحه ولا ايه، وخلونا ناخد فيها جوله من جوه سريعه. بس يا جماعه زي ما انتم شايفين المطره ومش المطره والدنيا متبهدلين، فايه تبخلوش علينا يعني باشتراك في القناه وتعملوا لايك للفيديو عشان ايه يوصل ناس كتير يعني. يلا. طب يا جماعه وصلنا وهي دي المكتبه هي ورانا. المهم يعني المبنى طبعا شكله قديم كعاده انجلترا ولا كعاده بريطانيا. خلينا ندخل جوه نشوف عامله ازاي. احنا كده يا جماعه دخلنا جوه المكتبه زي ما انتم شايفين. طبعا في كمبيوترات عشان تقدروا تستخدموها وحاجات من دي. في طبعا ايه انواع بقى كتب كتير، ده بتاع ادب ده بتاع شعر على حسب بقى ايه كل حاجه يعني. هتلاقوا لها ارفف لوحدها. تعالوا نكمل جوله ونشوف ايه الاماكن اللي فيها. تقريبا في كمان دور فوق. بصوا يا جماعه انا اكتر حاجه بحب ادور عليها في المكتبات هنا، اكتر حاجه الصراحه ايه بكون متشوق ليها ان هم بيحطوا كنب كويس مريح وصوفه. بيهتموا بالمرأة قوي هنا. احنا هنا طلعنا الدور اللي فوق، والصراحه الدور اللي فوق ضخم جدا. هنا يا جماعه كمان الدور دوت فيه اماكن فيه ترابيزات الناس شغالين فيها، وفي كمان ما شاء الله ترابيزات جايبين فيها الاطفال، والاطفال بيعملوا اكتيفيتيز فلا الناس بيجوا يتجمعوا او يشتغلوا فيها كمان. هنا في المكتبه برده متقسمين ايه اقسام صيني وهولندي وفارسي ولغات من دي. اللي ده ايه ان اللغه العربيه بحضارتها حطينا العربك مع البنغالي مع احترام اللغه البنغاليه، بس حرفيا ما فيش غير كتاب واحد عربي بس. تمام يا جماعه زي ما انتم شايفين الصراحه المكان يعني جميل وعدوا عليه. عموما في اي مدينه تروحوها حاولوا تروحوا المكتبه بتاعتها، بالذات لو عندكم وقت وعايزين هدوء شويه ولا حاجه. طبعا ما تطلعوش في الاماكن اللي فيها اطفال بالدوشه دي، وهتستفادوا يعني والصراحه تستمتعوا، او على الاقل هتقعدوا فيها، او على الاقل هتلاقوا انترنت مجاني والانترنت فيها بيكون سريع. انا اوقات الصراحه لما بزور اي مدينه جديده وبيكون في فيديو عايز احمله ليكم على اليوتيوب ولا الفيسبوك، بقوم ايه رايح على المكتبه بتاعه المدينه ورافع الفيديو من هناك، عشان بيكون الابلود والداونلود فيها سريع جدا ما شاء الله، ما بيكملش دقايق مهما كان مساحته كده وبيخلص بسرعه. يعني الصراحه المكتبه هنا بتاعه ليستر مش احلى
حاجه مقارنه بمكتبه مثلا مانشستر ومكتبه برمنجهام وكده. ويلا بينا على المكان اللي بعده. طيب يا جماعه احنا ايه هنا الكافيه مشهور هنا، نايل قال لي عليه ان هو الكافيه دوت مشهور بايه؟ اكثريه الطلاب بيجوا لهون بالليل والاسعار فيها كويسه برضو، اسعار كويسه وحلال. يلا بينا نشوف يعني ايه الكافيه دوت بيقدم ايه. 9 قهوه بتشتريها بيطلع لك وحده مجانا. شكرا. بصوا يا جماعه وانتوا برضو في السنتر بتاع المدينه، لو تلاحظوا كل مكان بنروحه بقول ايه وانتوا في سنتر المدينه زي ما انتوا شايفين المناظر حلوه والمباني وبتاع. فلقيت في مبنى هنا حاطين قدامه يافطه، احنا ماشيين المبنى ده ابيض شكله مختلف عن باقي المباني. المهم يعني الاختصار ان هو بيقول ده اقدم مبنى بتاع طفايه حريق وكده في المدينه كلها في ليستر، اتبنى سنه 1842 وحاطط لكم ايه صوروا زمان، حتى صوروا زمان هي يعتبر دلوقتي. ده الصراحه حاجه بتعجبني جدا هنا في بريطانيا عموما، ان هم بيحافظوا على المباني القديمه مش زينا في مصر يعني ايه يردموا المباني القديمه وبعدين يعملوا مباني جديده وشكلها حتى وحش وبتاع. قليل جدا لما تكون ماشي في مكان وتلاقيهم بيبنوا بيت، هنا البيوت قديمه وما اخرهم بس ايه بيجددوها وكده من جوه. فدي صراحه حاجه بحبها، وانا واحد بحب يعني ايه المباني القديمه والمعمار القديم وكده. يلا بينا الشارع هنا يا جماعه اللي هو فيه فونكس هاوس ده، في هنا برضو متحف ورانا. بصوا يا جماعه زي ما بنصحكم دايما ان انتوا في اي مدينه تروحوها هنا في بريطانيا او عموما لما تسافروا، لو انتوا عليكم بس تتمشوا، وانتوا بتتمشوا مش لازم تروحوا على اماكن معينه عايزينها، بس ايه ما بنصحش ان انتوا تركبوا تكاسي ولا اتوبيسات في المسافات القريبه وكده. فانا مثلا بنتمشى دلوقتي للمكان بتاع المتحف، لقينا المبنى الجميل ده ولا متحف ولا حاجه، المبنى ده بس عباره عن محكمه، بس الصراحه شكله حلو. يعني ايه خليكم دايما وانتوا بتروحوا اي مكان زياره ولا كده اتمشوا في السنتر بتاع المدينه واستكشفوا بنفسكم اماكن ممكن ولا انا ولا غيري قايل عنها ولا حكي عنها، في اماكن دايما حلوه مش معروفه. طب يا جماعه مكان من ضمن الاماكن الحلوه اللي الناس قالوا لي عليها، يعني انا رفعت بص على الفيسبوك لما ايه جيت ليستر وقلت اللي عارف اماكن حلوه كده يجي يقول لي، ففي راجل يعني كتب لي في التعليقات ان في مكان اسمه ذا ماجازين، المبنى اللي ورايا ده من ضمن المعالم المشهوره هنا في المدينه بتاعه ليستر، فانت لازم تيجي هنا تقف قدام المكان وتتصور صوره زي الصوره دي تمام وايه وتنشرها عشان تقول انك جيت ليستر طبعا. عشان ايه يعني الصراحه المدينه مليانه اماكن حلوه، واللي متابعني طبعا على الانستجرام شايف الصور اللي بنشرها باول كل ما بنزل المدينه. ادي الفريم اهوت ورايا من الزاويه الثانيه، الصراحه ايه يعني متعالم من الزاويه ديت تتصوروا الشكل مننا احلى. المهم وانا بتمشى لقيت ان احنا برضو اساسا عند جامعه من الجامعات المشهوره هنا جدا في ليستر، هو اسمها اسم بالفرنسي بس هو اختصارها DMU تمام. الجامعه ديت هنا في ليستر مشهوره جدا، وانا كمان عارف طلاب منها عايشين في المدينه ديت، ان شاء الله استضيفهم معانا هنا في قناه اليوتيوب، وبرضو اعمل لكم فيديو لوحده عن الدراسه هنا في ليستر. فطبعا انت لازم تشترك في القناه عشان تشوف الفيديوهات الجميله المهمه دي. بصوا يا جماعه احنا ورانا كده المجازين، واحنا بنتمشى يعني بالصدفه كده من المجازين لقينا مكان تاني كده مكتوب عليه نيو وير هاوسز ميوزيوم، في متحف ورايا اهو الاثنين جنب بعض، ادي المتحف اهو وادي المجازين اهي. طيب يا جماعه هو ده المتحف اللي ورانا، يعني كل حاجه الحمد لله جنب بعض، يعني الواحد ايه ما بيضيعش وقت، يعني الواحد ممكن في يومين ثلاثه يلف اساسا المدينه كلها ويلف المتاحف والحاجات من دي. بس ده المتحف، واجمل حاجه ان هو مكتوب على المتحف من بره ان هو ببلاش، بس المواعيد يا جماعه عشان لو فيكم حد عايز يجي هو شغال من الساعة 10 الصبح يعتبر او 11 الصبح للساعة 4 الظهر، فيعني ايه لازم تيجوا بدري علشان تدخلوا المتحف دوت وكده. تعالوا كده نبص بصة سريعة من جوه. يا جماعه الريسبشن صراحه الراجل ايه مساعد ومحترم وكده. يلا بسرعه عشان ناقص يعتبر 25 دقيقه والمتحف هيقفل. طبعا يا جماعه الراجل ولا طلب تذكره ولا طلب فلوس ولا طلب حتى ياخد اسامينا حتى ولا ID ولا حاجه. قال لنا ان هو متقسم فيه دور بتاع الميلتري بتاع تبع الجيش، وفي دور بتاع سوشيالايزنج الناس بتيجي وتتجمع يعني ايه مع بعض وكده. خلينا نصور اللي يجي قدامنا في الوقت القصير ده. بصوا يا جماعه زي ما انتم شايفين المكان الصراحه من جوه شكل قديم، وانا بحب الحاجات القديمه والجو ده والموضوع مسلي. يعني نشوف باقي الاماكن، في هنا زي بار صناعي انت لما بتدخل بيبداوا يتكلموا وكأن الموضوع ايه حقيقي. طبعا يا جماعه البار حرام، بس عموما المكان يعني جوه ما فيهوش حاجه، بس هو بيديك ايه نبذه عن بريطانيا القديمه. يعني هو الفكره في المكان ان هم تقريبا بيوريكم يعني الحاره في بريطانيا بالزمن القديم مثلا كانت عامله ازاي. يعني البار مثلا دي حاجه اساسيه في الثقافه يعني بتاعت البريطانيين، وجنبه الايه السوبر ماركت البسيط حاطين طبعا ايه حاجات بلاستيك يعني المفروض ملزوقه. هنا بصوا الميزان اللي هو بتاع تيتا ايه ده، اول ما بتدخل بيتكلموا ده ميزان بالكيلو. اظن لسه احنا عندنا اساسا في دولنا العربيه الميزان ده موجود. هنا بصوا عندهم الحاجات ايه فاصوليا وبيض، دي الحاجات البسيطه، والخبز طبعا والخنزير وجبنه وصابون وكده. يلا على اللي بعده. بصوا يا جماعه هنا في عاملين زي سينما ورا صغيره للاطفال، فهي المنطقه اساسا معموله ان برضه الاطفال ايه يسوشيالايز وبتاع. ودي عربيات صغيره بزنبلك، ده السلم والتعبان، وهنا ايه الاطفال تقعد تحتسي شاي. فنان
صحتك. والله يا جماعه بصوا، يعني انك تكون عايش في مدينه يعني ايه وجنبك حاجات زي دي ببلاش، تاخد اولادك وتفسحهم وخلاص، هي حلوه. والمكان طبعا مش واو ولا حاجه، بس اهو مكان ببلاش يعني، وكفايه انك ما بتدفعش فلوس. للاسف عندنا في اغلب الدول العربيه لو عايز تروح اي مكان تغير شبر حتى لو حديقه تشم فيها هوا لازم تدفع فلوس كتيره. بصوا يا جماعه نطلع بقى في المكان اللي فوق في السلالم الضيقه ديت. هنا بقى المكان تاريخي اكتر ايه عن الجيش بقى وكده. تحت اطفال دايما كل ما تطلع كل ما تكبر. هنا عن تاريخ الجيش، وطبعا عارفين تاريخ الجيش البريطاني ما شاء الله، الله اكبر تاريخ. مش عارف بقى الطبول ديت هي اللي كانوا بيستخدموها مثلا وقت الحرب عشان يشجعوا الجنود ولا ايه. الصراحه الواحد ما عندوش وقت يقرا كل اليوفط والحاجات، حاجات بقى كلها عسكريه يعني بيستخدموها للجيش وكده. مفيش اضاءه. انت عارفه ان هم بيدوكم تقريبا نبذه بقى عن قد ايه الجيش البريطاني كان قوي بقى ولا مغامر ولا معيشه العساكر يعني. هنا تقريبا الاماكن اللي كان بيقعد فيها الايه الجيش، بس هو ايه هو ده الجيش البريطاني. هم بيحاولوا يوروك معيشتهم كانت عامله ازاي وايه عادتهم، وهم تلاقيهم كانوا بياكلوا وبيشربوا في علب زي كده وبيناموا في حاجات زي كده، ودي البطانيه مثلا اللي بيتغطوا بيها، ده فاس وده بتاع. تقريبا برضو بيوروك ان هم كانوا بيعملوا انفاق تحت الارض. هنا برضو حاطط لكم صور البنادق وبتاع، وهنا برضو الايه الحاجات الملكيه البريطانيه ومش عارف ايه. المهم في حاجه هنا لقيتها عشان يحببوا الاطفال في الجيش، فبيقول لك دريس اب از سولجر، وحاطط لك ايه لبس الجيش وكده عشان ايه الاطفال يعني يحبوا موضوع الجيش وبتاع. بص يا جماعه عاملين لك كتب ايه بقى ادن تو افغانستان، وحاطط لكم بقى الايه قصص بقى بتاعت الاحتلال بتاعتهم وكده. طول ما تقرا اكيد ايه عاملينها بقى بشكل حلو وبتاع، ان هم كانوا رايحين يحرروهم من التخلف الى الحريه. طيب يا جماعه احنا طلعنا من المكان جوه، والصراحه الناس اللي جوه اللي شغالين جوه هم اساسا يخلوك يعني تستمتع بالموضوع، بس هو مكان لذيذ يعني. لو انت ايه بتتمشى وجيت تتصور عند المجازين اللي هنا ديت ايه، فتيجي من هنا وتيجي تدخل المتحف تقضي لك فيه ساعه ساعتين تستريح شويه من اللف وكده بتاع المدينه، وبعدين ترجع تكمل رحلتك في الباقي الاماكن اللي هوريها لكم في الفلوج دوت. ويلا بينا. طب يا جماعه زي ما انتم شايفين، طالما انا بعمل لكم فلوج بالمدينه عشان برضو الموضوع يكون واقعي شويه، في حوالينا ستات عمالين يتخانقوا ماسكين في بعض وبيشرشحوا لبعض. احنا كمان مش في ويك اند يعني، فده يوم طبيعي في ليستر برضه زي ما بوريكم المناظر الحلوه والاماكن الحلوه، خليكم ايه تشوفوا التجربه كامله هنا. طب يا جماعه ليه المسلمين او ليه العرب عموما بيحبوا يعيشوا هنا في مدينه ليستر ديت؟ قلت اقول لكم على كام سبب من اسئلتي للناس العرب اللي عايشين هنا او المسلمين اللي عايشين هنا. اول حاجه واهم حاجه يعني بتعجبهم هنا في المدينه ان هم عايشين في مدينه كبيره، يعني مش في تاون صغيره مثلا، وفي نفس الوقت اسعار المدينه هنا مش غاليه. يعني ما تقارنها مثلا بالمدن الكبيره زي مثلا مانشستر ولا لندن ولا اوكسفورد ولا كامبريدج ولا كده، هتلاقوا الاسعار ايه يعني هنا ارخص بكتير وكده. طيب كمان المدينه يعني متوفر فيها الخدمات. يعني انتم مثلا ايه لو هتشوفوا هتلاقوا المدينه ديت بما ان هي كبيره فبالطبيعه هتلاقوا مثلا فيها المنفيات، هتلاقوا فيها المدارس، كمان هتلاقوا فيها مدارس اسلاميه علشان طبعا الجاليه الاسلاميه كبيره. ده تاخدنا للنقطه الثالثه، وهو بسبب ان الجاليه المسلمه هنا كبيره، ده مخلي الناس المسلمين هنا يعيشوا الصراحه بسهوله اكتر وكده. يعني انت مثلا لما تكون بتتمشى هنا معاك زوجتك ولا معاك اولادك ولا فيهم حد مثلا محجبين ولا حاجه، وتلاقي مثلا حواليك ناس محجبين او بنات كمان منقبات، فانت الموضوع ايه بالنسبه لك هتحس ان هو عادي، مش هتحس ان هو ايه بالغربه قوي، لان احساس الغربه بيجي لما تحس ان انت فعلا غريب في المكان اللي انت فيه. وكمان برضو من الحاجات اللي بتحبب الناس ان هم ييجوا يعيشوا هنا هو وجود برضو جامعات هنا. طب كمان يا جماعه نقطه مهمه جدا هو الاكل الحلال. وجود يا جماعه المطاعم الحلال والاكل الحلال والسوبر ماركتس الحلال كتير هنا في المدينه، ده مخلي الجاليه المسلمه او الجاليه العربيه هنا تكتر اكتر. وفي نفس الوقت المدينه امان اكتر من مدينه برمنجهام، لان هي مدينه اصغر شويه وبرضو انضف الصراحه. يعني المدينه نظيفه كتير وما فيهاش مشاكل كتير. فاحنا كده بقى عندنا جامعات في المدينه دي، بقى عندنا مساجد كمان. المدينه ما شاء الله مليانه مساجد. قالوا لي في مسجد عمر، في مسجد اسمه الجامع، وفي مسجد تقريبا اسمه معاذ بن جبل، دولت من اكبر الجوامع اللي الناس هنا بيصلوا فيهم. ان شاء الله نروح مع بعض الجوامع ديت ونصور فيها ونشوف الدنيا فيها ايه. واحنا برضو هناخدكم يعني في جوله برضو في السوبر ماركتس هنا زي ما انا معودكم في كل فلوج، ونشوف ايه المنتجات الحلال اللي بيبيعوها هنا والاسعار والحاجات من ديت. تمام، خلونا ناخد جوله سريعه في سوبر ماركت من اكبر السوبر ماركتس اللي موجوده هنا، اسمه عمره. يعني حتى اسمه جميل ما شاء الله، والناس كتير بتشكر فيه هنا في ليستر. بصوا يا جماعه لقيت كمان جهينه، عصير جهينه ما شاء الله كلها.
بصوا يا جماعه بقى ايه انواع التمور هنا كتيره، بس اكتر حاجه بحبها هو التمر الجزائري. التمر الجزائري، فلو في حد يعني متابع الفيديو دوت من الجزائر احلى تحيه ليكم. هنا يا جماعه القسم الاسيوي، بصوا بقى حاجات صيني، حاجات ياباني، جبان، حاجات كوري وكده. هنا يعني ايه الاماكن ديت مش مخصصه للعرب بس، عشان هنا طبعا المسلمين مش عرب بس، فهتلاقوا في حاجات كتيره جايه من ايه دول اسيويه زي باكستان والهند والصين وحاجات من دي، فهتلاقوا يعني منتجات عربيه وبرده منتجات حلال من دول وجنسيات مختلفه. فانت اساسا يعني ممكن تيجي عشان حاجات انت مستنيها او حاجات في دماغك هنا وتتفاجئ او تعجبك حاجات يعني جديده مختلفه من ثقافات مختلفه. فالصراحه التسوق في الماركتات الحلال دي هوايه يعني من هواياتي المفضله. توابل بقى كتيره بقى، قرنفل، مش عارف كمون، بهارات دجاج، فلفليه، طعميه. بصوا يا جماعه لقيت جوافه هنا من مصر. هنا يا جماعه تقريبا اي منتج انتوا بتتخيلوه غالبا يعني ايه هتلاقوه موجود. فانت هنا ايه وحشك اي حاجه من مصر ولا من بلدك بقى، سوري، ليبي، اي حاجه، غالبا هتلاقي ايه منتجاتك هنا يعني. طب يا جماعه معلم مهم من ضمن المعالم المهمه جدا في مدينه ليستر، المكان هنا اسمه كينج ريتشارد الثالث. تمام، هو الحته ديت بتاعت الفيزيتور سنتر. واو بنستكشف المدينه سوا. اللوجو. طب يا جماعه لسه طالع من جوه ولقيت التذكره ب 11.5 باوند، والصراحه انا ما كنتش متحمس له قوي، يعني هو حاجه تبع الايه الكينج ومش الكينج والحاجات من دي. والله حتى لو كان ببلاش انا كنت داخل ايه عشان اوريكم المكان ونشوف حلو ولا وحش، بس طالما التذكره ب 11.5 مش عارف، انا بالنسبه لي الصراحه مش هدخل يعني، عشان الواحد ايه ما يصرفش كتير في السفريات، وانا بحاول في الفلوجات بتاعتي اوريكم الاماكن ببلاش واوريكم ازاي اساسا تنبسطوا باقل فلوس وكده. بس ما تزعلوش، احنا رايحين دلوقتي على متحف احلى والمفروض اجمل، والمفروض كمان في اثار مصريه وحاجات من دي. طب يا جماعه احنا طلعنا دلوقتي من المتحف بتاع ريتشارد دوت زعلانين، مكتوب هنا ليستر كاتدرائيه، والمفروض الكاتدرائيات يعني القديمه يا جماعه بيكون شكلها جميل جدا من جوه، بيكون ايه مظهر سياحي يعني وكده زي ما انتم شايفين المدينه وبتاع، حتى كاتبين ان المدينه هنا بقى لها 2000 سنه. المهم يعني ايه المفروض الكاتدرائيه ديت هي ديت اللي موجوده ورانا، فممكن ندخل ناخد لكم فيها جوله. يا جماعه احنا مسلمين والله وانا مسلم وبتاع، احنا بندخل نشوف بس الديزاين من جوه، بس عاجبني الصراحه البساطه بتاعه المدينه ديت لذيذه يعني. طب يا جماعه هو ده المدخل بتاع الكاتدرائيه، والصراحه كل ما تلف حواليها كل ما تلاقوا المعمار فيها جميل. هم يلا بينا ندخل. احنا كده يا جماعه دخلنا الكنيسه من جوه، المعمار بتاعها رهيب. بصوا كده للسقف اساسا وكده المعمار رهيب. هنا كمان الايه الازاز هنا متلون اساسا وعليه رسومات. انا كنت فاكر ان الرسومات ديت والالوان ديت هي بس شكلها حلو، وهي فعلا شكلها حلو. طلع كمان ان من وراها حاجه ان انت ايه لما تيجي الشمس عليها تنعكس على الارض وتيجي اساسا بالوان مختلفه وكده يعني. هنا الاعلام بقى بتاعت بريطانيا القديمه، تحس ان انت ماشي ايه جوه متحف حرفيا. واحنا بنتمشى والمناظر يا جماعه زي ما انتم شايفين المعمار تحفه يعني. هو كل سنتي هنا بيتدرس عشان ده نظام معماري قديم وكده. صراحه يعني ايه طلبه الهندسه المعماريه هم فاهمين قصدي. المدينه نفسها من حوالي 2000 سنه. هتلاقي الكنيسه اساسا كانت اتعملت من اول حاجات اللي ايه اللي اتعملت في المدينه. حتى هنا جايبين اساسا صور ايه وهي بتتعمل. الكاتدرائيه ديت على النظام الروماني القديم. المهم يلا ايه كده كفايه على المكان. شفتوا المكان وشفتوا السقف جميل ازاي وشفتوا الازاز وشفتوا التفاصيل ديت. طب يا جماعه طلعنا من جوه من الكاتدرائيه. المهم دلوقتي احنا ايه بنتمشى شويه، بس لقيت حاجه برضو ايه قلت اوريها لكم. هنا المبنى بتاع BBC نيوز بتاع الراديو كده. انا الصراحه بالنسبه لي كواحد بدرس بقى سينما وتلفزيون بقى وصناعه افلام وكده، انا يعني ايه انبسطت لما لقيت المبنى ده. يلا بينا على المتحف اللي بعده. طب يا جماعه جينا لمتحف من اجمل المتاحف هنا في المدينه بتاعت ليستر، هو اسمه المتحف بتاع ليستر، اسمه ليستر ميوزيوم. المهم المتحف دوت عاملين له اعلانات كتيره في المدينه ديت، بيشجعوك انك تروحوا وكده. يلا بينا ندخل ونشوف جوله سريعه كده فيه من جوه عشان نكمل الرحله بتاعتنا، عشان برضو نلحق صلاه الجمعه النهارده. بصوا يا جماعه شكله عامل زي ايه الرومان، او برضو عاملين زي جو الاقصر في مصر. مش عارف الصراحه شبه بايه ولا بايه. هم خلينا ندخل ونشوف. دايما بيفتح من الساعه 11 الصبح للساعه 4:30 للساعه 5 في الويك اند، يعني وقت اطول. بصوا يا جماعه هنا حتى مكتوب ايه فري ادميشن، يعني ببلاش، وهي تبع الليستر سيتي كونسل مش تبع حاجه خاصه يعني، فالمفروض ايه دخولها مجاني. طب يا جماعه احنا لسه بس داخلين عند الريسبشن وكده، واول حاجه شفناها قدامنا اغلب الحاجات طبعا مصريه، حتى مدين مسطره للاطفال عشان يحبوها، ورقه بردي. صح يا جماعه وانا داخل احنا دخلنا على طول، مفيش تفتيش، مفيش سؤال على الاسم، مفيش سؤال على اي حاجه، حتى كمان مفيش اي تذكره.
طب يا جماعه احنا دلوقتي معلش انا شلت الكاميرا الاساسيه، طلعت الكاميرا الصغيره دي عشان منعوني من التصوير، فانا الحمد لله عامل احتياطي وجايب ايه كاميرا صغيره. المهم ايه شفنا احنا المكان تحت عامل زي ايه حاجات بحريه وديناصورات وحاجات ايه من ديت. انا الصراحه بدور على الاثار المصريه، عايز اشوف الاثار المصريه وكده، فقالوا لنا ايه اطلع في الدور اللي فوق. فاحنا دلوقتي هندخل في الدور دوت، طلعنا السلم وهنشوف الدنيا من جوه عامله ازاي وفين الاثار المصريه اللي هنا وكده. بصوا يا جماعه هنا بيعرفوكم مين المصريين القدماء وبيحكي لكم على ايه مصر القديمه، هنا بيعرفوكم عن المكان وكده. الصراحة يا جماعة الواحد زعلان ان كل ما يروح اي مكان يلاقي اثار من بلده مسروقة، وبرضه في نفس الوقت ممكن الجانب الايجابي حلو عنها ان الاجيال الجديدة هنا في اوروبا وبريطانيا وكده بيطلعوا عارفين اكتر عن مصر وبيطلعوا عارفين اكتر عن تاريخنا. بس في نفس الوقت انا شايف ان الحاجات دي بتاعتنا ملكنا احنا يعني، واحنا ما بنعملش حاجة بالموضوع ده. هنا في كل مكان في كل يافطة كاتبين لك انت مثلا ازاي كانوا بيحنطوا، ازاي مثلا الاسر بتاعتهم كانت بتتوالى على بعض وكده، وبيدوكم معلومات طب مين هم المصريين القدماء، طب بيعرفوكم من الصفر اساسا عن الايه الفراعنه وكده. الصراحه جميل يعني، انا كواحد مثلا مش مصري كمثال يعني، لا انا اعرف يعني ايه كتير دلوقتي عن مصر، واقدر اقرا واقدر كمان ايه اعرف تقسيمه مصر القديمه والخريطه بتاعت مصر القديمه وكده. فحاجه انا بتمناها الصراحه لبلدي ان بلدي تستغل الحاجات اللي عندنا والخير اللي عندنا، يقدروا يسوقوه بشكل كويس ويهتموا بالسياحه كده يعني بشكل كويس. طب يا جماعه خلصنا جولتنا في المتحف دوت، صراحه متحف جميل، حاجه كده سريعه لو انت يعني بتتفسح في المدينه هنا ممكن تدخل تقضي لك في ايه ساعه ساعتين. المهم احنا كده خلصنا في المتحف دوت، بس الصراحه انصحكم ان انتوا تجوه يعني وانتوا هنا في المدينه. يلا بينا على اللي بعده. بس يا جماعه ما تنسوش تشتركوا في القناه عشان شايفين الجو والدنيا، بعمل ده كله عشان. طب يا جماعه في الفلوج دوت قلت استضيف كام حد عايشين هنا في مدينه ليستر يقول لكم ايه على تجربتهم في المدينه ديت وليه هم مفضلين يعيشوا في مدينه ليستر كشاب مسلم. وقلت ايه نسال نائل وانت ايه رايك، ليه اخترت مدينه ليستر؟ اكثر شغلتين حلوات بليستر انه ليستر اول شيء يعني من ارخص المدن بانجلترا، ثاني شغله انه البلد كثير اسلاميه، وثالثا وقت الواحد بده يطلع ياكل مو ضروري تفكر انه المطعم حلال المطعم مو حلال، يعني حوالي 99% من المطاعم بليستر كلهم حلال، انه هي بنص انجلترا فكل شيء قريب عليها كل شيء. طب لندن ساعتين، بينك وبين برمنغهام قد ايه؟ حوالي نص ساعه 40 دقيقه. ولندن؟ لندن حوالي ساعة ونص ساعتين. انت مثلا انت قلت لي ان انت متجوز وعندك زوجة مسلمة، هل هي مثلا بتواجه صعوبة كواحدة محجبة هنا مثلا بتحس بالاختلاف؟ مو صعب ابدا، ولا في مسلمات كتير مثلا؟ كتير في مسلمات وفي نقابيات، وحتى هون بالجامعة في اسلامك سوسايتي، في حتى عندنا جامع بالجامعة بيسووا كمان اكل برمضان مشان الطلاب. والشغلة الكويسة بليستر امان، يعني ممكن ابنك يطلع يمشي لحاله شوي ما يمشي لحاله بس ما في اي مشاكل. انا صراحة حسيت فعلا كده. تمام شكرا نائل. احنا دلوقتي هنمشي بسرعه عشان صلاه الجمعه، تعالوا نشوف بقى ايه الصلاه هنا عامله ازاي. وفي احنا رايحين مسجد ايه؟ مسجد عمر. وتعالوا نبص على الجاليه المسلمه هنا قد ايه. طب احنا جينا يا جماعه هنا لمسجد عمر، المسجد دوت من اكبر المساجد هنا في ليستر، وكتير يعني قال لي عليه ما شاء الله. زي ما انتم شايفين هو مسجد مبني كامل، المآذن بتاعته بالقبه بتاعته. المسجد الصراحه يعني ايه جميل جدا، وجميل كمان من جوه ما شاء الله. المسجد مليان، العدد هنا كتير جدا، الجاليه من مختلف الجنسيات. هتلاقوا مثلا الهندي جايب لبسه الهندي، الباكستاني جايب لبسه الباكستاني، انا برضو حتى كمصري جايب الجلابيه البيضاء المصريه. هي طبعا ايه جايه لي من السعوديه يعني، بس ماشي الحال يعني. بعيدا عن العرب بتلاقوا اكبر جاليه هي الجاليه الهنديه عشان هي اكبر جاليه عموما في المدينه هنا. بس عموما ما شاء الله الاحساس هنا جميل جدا، وانت خارج من المسجد في الاعداد ديت واقف كده والناس حواليك لابسين جلاليب ولابسين طقيان ولابسين كده. احساس الصراحه رجعني لمصر شويه، من المسجد اللي انا كنت بصلي فيه وانا صغير كده، واللي هو ايه طالع مع بابا الله يرحمه يعني واخويا، واحنا ايه لابسين الجلاليب والناس حوالينا والاطفال بيلبسوا برده الجلاليب. احساس جميل، احساس جميل الصراحه، بيقلل احساس الغربه كتير. احنا كده داخلين المسجد ده ما شاء الله من جوه. بصوا يا جماعه ما شاء الله في غرف هنا جوه المسجد، يعني هو بس المكان مش للصلاه بس، لا ما شاء الله بيعلموا فيه دروس عربي وتجويد. بصوا ما شاء الله تشكيل فتحه وشده وفتحه وضمه. المكان بيستخدموه برضو كمدرسه مثلا عشان يعلموا الاجيال الجديده والاطفال على الاسلام والعربي والقران وكده. فصراحه حاجه جميله، والتجويد طبعا بتاع القران. فهنا بيستخدموا برضو بيعملوا بعض الايفنتس عشان برضو ايه يحببوا الاطفال في المسجد ويحببوا الاجيال الجديده في المسجد ويخلوهم يتفاعلوا معاه. احنا كمان يا جماعه ايه لقينا في دور فوق ما شاء الله، المسجد ضخم، المبنى كله مسجد. احنا لما شفنا تحت افتكرنا ان المسجد ضيق، ده طلع ايه طلع المسجد فوق ما شاء الله ما شاء الله. ايه رايك؟ في واحد اكبر في جامع بليستر ورا محطه القطار اكبر بكثير من هذا، اكبر مننا ما شاء الله. ربنا يتقبل من المؤسسين يعني. طب احنا يا جماعه جه وانا بصور كام شاب عايزين يظهروا في القناه وعايزين يظهروا في الفيديو. Where are you from? باكستان. السلام عليكم، كيف حال؟ الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين. كيفك؟ كيفك؟ الحمد لله بخير. السلام عليكم. Subscribe. I'm praying Masjid Umar. Get my boy right here Yeah. to 1 million. 1 million إن شاء الله. Inshallah. Come. Peace. السلام عليكم. طيب يا جماعه كده احنا نكون جينا لنهايه الفلوج بتاعنا النهارده في المدينه الجميله مدينه ليستر. ان شاء الله يكون الفلوج دوت عجبكم والمعلومات اللي قدمناها لكم والاماكن اللي رحناها ديت تكون عجبتهم. والمهم يا جماعه عايزكم تقولوا لنا تحت في التعليقات ايه رايكم في المدينه ديت كمعيشه. وبرده يا جماعه انا مدينه ليستر ومدينه برمنجهام والمدن اللي باجيها ديت تكون بناء على التعليقات يا جماعه اللي انتوا بتكتبوها لي في كل فلوج وبتقولوا لي إيه انت يا ادم تعالى مثلا مدينه ليستر تعالى مدينه مانشستر وكده. فلو في مدينه تانية عايزيننا نعمل فيها فيديو اكتبوا لنا تحت اسمها في التعليقات ونروح نصور فيها ونوريكم برده فلوج منها المطاعم الحلال فيها ونوريكم برده ايه فيديو عن الدراسه فيها. تمام. ويلا ايه ما تنسوش تشتركوا في القناه عشان نوصل 50,000 ايه مشترك كده بسرعه وتابعوا الصفحه وايه لايك للفيديو عشان نايل. يلا سلام.